عارف اخويا بالله راك مزروب غير كطلع، ولكن مع المول الحانوت وقف غادي تعرف ماروخا première من deuxième ديالها. وكمل الفيديو، ما تمشي فين، كمل معايا. مول الحانوت، مول الحانوت. السلام عليكم خوتي، لاباس عليكم؟ ايثما مش تجا مليح؟ لاباس. اليوم جبتكم واحد ماروخه باش غادي تشوفوا première من ال deuxième ديالها. ماروخه اليوم غادي تعرفوا الحقيقة ديالها، ولكن انت مازال عاد ما درتيليش هذاك الاشتراك. داير اصاحبي الاشتراك، دير الاشتراك يا صاحبي، خصك ضروري دير هذاك الاشتراك وهذيك المتابعة باش غادي تستافد معايا. هيا دابا ماروخه، تعرف ماروخه première من deuxième؟ ما عارفهاش؟ وعلاش اخويا ما بغيتيش دير معايا الاشتراك؟ علاش؟ لكن واخا هكاك والله الا سمحت لكم، حق الله الا سمحت لكم بالله غير ديو المعلومات. انا اي حاجة في هذا ال domaine ديال الحانوت نبقى نشاركها معاكم. هيا هاد ماروخه première وفيها ال deuxième، دابا غادي تعرفوا. استنى نشرب الماء باش غادي نهضر عليكم، نوريكم باش غادي تبقى الا دخلتي عند مول الحانوت ما تبقاش تقول ليه راني هاد ماروخه مزوره كناكل فيها بحال التراب. ما كانش التراب معايا، انا تاكل ماروخه d'origine. بسم الله بسم الله. المهم اخوتي، انا ما كنشربش الماء ديال القراعي ولا داك الشيء، كاين غير الروبيني. طلعوا بزاف. طالع الماء ديال القراع، والله الا ولا طالع بزاف. شحال فين؟ 13 درهم، 13 درهم. كان داير غير 9 10 درهم، دابا ولا 13 درهم. المهم معليش معليش. المهم اخوتي، هيا هاد ماروخه راها ال deuxième، هاد ماروخه راها première. ها هي هادي ماروخه. شتي هذاك الجير جا مسطر كامل، شتي هذاك المونيكو اللي حداه، هاد مونيكو ها هو كبير هذا. ولكن شوفوا هادي استنى باش تعرفوه. الجي راه محدودة تما، وهذاك المونيكو صغير راه غير صغير. ونوريكم واحد حاجة اخرى، الا بغيتي كاع تعرف انت سير عند ال tampon، tampon قلب هذيك ماروخه شنو تما، علامات السبنيور ياك راها تما، وهذيك الفوق ديالاش اوروبا. المهم اوروبا ها هي السبنيور، هادي كتجي simple اخوتي، ما فيها حتى حاجة. هادي راه كنت كنقلب عليها حيت هذاك اللي كنتعامل معاه المصوت ما كنلقاش عندو، لقيتها عند واحد صاحبي شراها ب6 دراهم وانا كندير لها 10 دراهم، هو كيسحاب له راه شرا زعما ماروخه ديال 6 دراهم، زعما راه شرا ماروخه، زعما شرا الرخا، ما كانش الرخا، حيت هادي حنايا كنشدوها ب7 دراهم، 3705، المهم شي 7 دراهم و40 ولا 30 فرنك ولا ما عقلت. هادي الله، هادي واخا كليتها، واخا شريتها ب5 دراهم، شتي الا عطوها لك فابور ما غاديش تاكلها، حيت بحال التراب. هادي ما لا مذاق لا ماكله فيها والو هادي، ولكن هادي باقية عاد في المذاق ديالها وزوينه، دايرة 10 دراهم، حيت هادي راه كتنقام علينا غالية. شوف دابا شحال باش كتنقام، 3700، 7 دراهم و40 فرانك. هادي دابا عليا انا راه ب7 دراهم و40 فرانك، هادي كنبيعوها حنايا ب10 دراهم. دابا حتى ال morceau الا عطاك واحد هذيك الطريقة مزيانه عجبتكم، هي نعاود ليها عاود واحد المرة، هذيك الطريقة زوينة هذيك. ها هي هاد ماروخه ملي كتقطع هكاك درهم ونص راها باينة. المهم كاينين بزاف، حيت هادي لقيت عند واحد صاحبي كلا بها واحد جوج، قال لي بغيت نرميها كاع ما عجبتني، قلت له اجي انا حتى جيتها غادي نهضر عليها باش نفهم فيها، بزاف ديال الناس غادي يديو عليا هاد المعلومة. المهم هادي راها ال deuxième، شتي لا فابور ما غاديش تاكلها، كتضيع الفلوس ديالك، واخا عطيتي فيها 6 دراهم واخا 5 دراهم ما خداماش. ولكن هادي راها d'origine ماروخه. شوف اللور كتلقى تما هذيك العلامة ديال السبنيول، هذه ما فيها حتى حاجة، هذه كتجي simple. وفيها واحد ماركة اخرى ما لقيتهاش، ماريا، هي هذه كتسمى هذه ماريا، هي هذه، حيت هذه زوروها وهذا ماروخه داروها ماريا. المهم داروا لها هذيك الحرف ديالنا. المهم هذه المعلومة اللي عندي، ما بغيتش نكثر عليكم وصافي. المهم بديتو معايا هذه المعلومة، هادشي اللي كاين. شي حاجة جديد غادي نبقى نشر معاكم اي حاجة ديال الجديد باش تستافدوا معايا حتى انا. ما عنديش المشكل اخوتي. المهم اي حاجة غادي نبقى نشاركها معكم. المهم ايسما تبع مول الحانوت، كون ناو الطيور الجديد، كون واخا تستافد مشى معليش، امور يستافد مشى قلت يخدم وتسري مشى. المهم اخوتي، تهلاو في راسكم حتى شي ساعة ان شاء الله، ونجيب عاود شي حاجة تكون عاود جديده. ديما الجديد، ديما الجديد مع مول الحانوت. المهم اخوتي، السلام عليكم.